أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها والسماء بنيناها والسماء بنيناها بأيد وإنا بأيد وإنا بأيد وإنا لموسعون لموسعون لموسعون. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض والأرض فرشناها فنعم الماهدون فنعم الماهدون فنعم الماهدون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.